السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحبيبات الغزالات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. مبروك عيدكم، تعيدوا وتعاودوا بالصحة والهنا وباش ما تمنيتوا ان شاء الله يا ربي. كي عيدتوا مزيان، نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. هذا الفيديو ديال الكبده الملفوف ونتمنى يعجبكم وبقاو مع الفيديو. هذه هي الكبده ديالنا الملفوف ديالنا، ونتمنى يعجبكم الفيديو. ودابا خليتكم في رعاية الله وحفظه. بسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.